بسم الله وعلى بركة الله. نبدأ. جنينة ميتة، الهوا مش بيعدي فيها، خطوات صوت من غير صورة، طريق بيظهر وبيختفي، أبواب مقفولة بتتفتح برغم القفل اللي عليها، أماكن الداخل فيها مفقود والخارج منها مولود. ببساطة انت في قصر فرساي. أوقات بنحتاج مخرج من الحياة الروتينية اللي بتتعاد في صورة يومك العادي، نفس الحاجات اللي بتعملها، نفس الميعاد اللي بتصحى فيه، نفس الشغل هو اللي بتروحه، نفسها الوشوش، نفسها الهموم، المسؤوليات، المخاوف. ويجيلك وقت تسأل: هو أنا مش هاخد أجازة من كل حاجة، من الحركة، الأحاسيس اللي بمر بيها كل يوم؟ وساعتها ممكن تتفاجئ فرصة تاخد فيها الأجازة اللي انت عايزها. بس السؤال بقى، هل انت مستعد للمغامرة اللي على وشك انك تاخدها وانت يا عيني فاكرها اجازة؟ اهي الحاجة دي حصلت لشارلوت وإلينور. شارلوت كانت رئيسة كلية معينة في جامعة أوكسفورد، وإلينور هي المساعدة بتاعتها. في يوم من الأيام سنة 1901 قرروا إن هم يطلعوا رحلة لفرنسا، ومن ضمن البرنامج زيارة لقصر فرساي، اللي هو عبارة عن قصر حواليه جنينة ضخمة وعدد من المباني التانية، من ضمنها بيوت فخمة جدا. والمساحات الرهيبة دي كلها اتحولت لمتحف مفتوح بيبين البذخ اللي العيلة المالكة كانوا عايشينها زمان في فرنسا. ركبوا القطر وتوجهوا لمنطقة القصور الملكية، واللي هي كانت على مسافة أميال من باريس. ومن ضمن المباني المحيطة بقصر فرساي مبنى اسمه البيتي تريانون، وهو بيت ريفي بناء الملك لويس الخامس عشر، وميري انطوانيت أخدته مهرب ليها عشان يكون ليها شوية خصوصية بعيدا عن دوشة قرص فرساي. اليوم ده كان ماشي زي الفل، الاتنين مبسوطين مستمتعين بالجولة، لحد لما قرروا ان هم يروحوا البيت تريانون. كان معاهم خريطة بيستخدموها عشان يتنقلوا من مكان لمكان، وباجتهادهم كده لقوا نفسهم عند قصر اسمه الكرونت تريانون، وده بعيد عن البيت تريانون. القصر كان مقفول، فعدوا يدوبك عليه، ومنه مشوا عن طريق المفروض كان يوصلوا فيه للبيت تريانون. بس فجأة لقوا نفسهم في طريق ضيق شبه الحارة متحوط بالأشجار. شارلوت وإلينور تاهوا، ما بقوش قادرين يميزوا ملامح المحيط حواليهم، مباني، طرق. وقتها كان في ست طلعت من شباك مبنى في الحارة الضيقة دي. شارلوت استغربت من إلينور، لأن هم المفروض على حد علمها تايهين، فليه إلينور ما سألتش الست دي عن الاتجاهات؟ وده خلاها تفتكر إن هي غلطانة، وإن إلينور تعرف الطريق كويس جدا، مش ماشيين كده عشوائي وخلاص، ولا حتى تايهين. وبكده قفلت بقها ومشيت معاها من سكات. بعد شوية ظهر مفترق طرق، 3 مسارات، يروحوا في أنهي مسار؟ لكن اللي خلاهم ياخدوا القرار هو ظهور 2 رجالة مشي قدامهم في المسار الوسطاني. الرجالة كانوا لابسين جواكت خضراء طويلة، كمان برنيطة ب3 زوايا. طبعا الزي كان عجيب جدا، وده خلى شارلوت وإلينور يفتكروا ان هم ممكن يكونوا مزارعين وبيشتغلوا في الجناين حوالين القصور. شارلوت اخيرا سألتهم عن طريق البيت تريانون، فقالوا لها يفضلوا مكملين كده في الطريق اللي ماشيين فيه. وكل لما كانوا بيتقدموا في المسار، كل لما احساس تقيل كده كان بيطبق على شارلوت. ما كانش فيه سبب واضح لتغيير مزاجها، المفروض ان التمشية كانت ممتعة جدا والجو كمان كان جميل. بس الغريب هو ان نفس الاحساس التقيل ده وعدم الارتياح برضه حست بيه إلينور. ومش بس احساس تقيل، ده كمان احساس بالوحدة. إلينور لمحت كوخ او بيت صغير على بابه كده ست واقفة بتناول حاجة لبنت صغيرة. بعدها وصلوا لجنينة فيها اشجار كثيفة، لكن مش ده بس اللي بيميزها. الجنينة كانت واقفة فيها حالة جمود غريبة قوي، ما حسوش بأي نسمة هوا، ورق الشجر ما كانش بيتهز ولا هزة خفيفة، حالة سكون مش طبيعية، كأنهم بيبصوا على رسمة مش واقع. ومرة واحدة ظهر راجل لابس عباية سودة وطويلة وبرنيطة كبيرة غامقة، وشه كان فيه تشوهات، آثار لمرض الجدري، ونظرته كانت مخيفة. وفجأة ظهر راجل تاني كان لابس لبس فرسان لكن قديم شويتين. الراجل قال لهم ان هم ماشيين في الطريق الغلط، وان البيت تريانون ده في المسار التاني اليمين. هم فهموا بالعافية لان اللغة كانت معقدة وصعبة جدا، مش نفس اللكنة الفرنسية المعتادة.
بعدها الاتنين مشوا بسرعة على السكة اللي قال عليها، ولما شارلوت التفتت عشان تشكره ما لقيتوش، لكنهم كانوا سامعين لسه صوت خطواته، صوت من غير صورة. ولما وصلوا البيت ريف صغير، وفي الجزء الخلفي منه كان في واحدة ست قاعدة على كرسي خشب وبتقرا في جورنال، وفي رواية تانية إن هي كانت بترسم. المهم إن هي كانت لابسة فستان وبرنيطة بيضة. الستايل بتاعها كان قديم جدا، موضة راح عليها الزمن. ولما قربوا منها رفعت راسها وبصت لهم. شارلوت وقتها حست برعشة في جسمها، وده لما الست بصت لها، لدرجة إن هي بصت الناحية التانية. في حاجة ما كانتش مريحة أبدا فيما يتعلق بالست دي. بعد كده طلع راجل من البيت الريفي وراح لحد عندهم، برضه لبسه كان غريب زي كل الأزياء اللي عمالين يشوفوها من بداية رحلتهم دي، بس المرة دي اللبس كان بتاع خدم. دلهم على مدخل البيت تريانون اللي قريب من البيت الريفي. وقت ما الاتنين لفوا وخرجوا من ساحة الجنينة بتاعت البيت ده، وقتها الإحساس التقيل اتراجع. الكآبة ما بقتش موجودة، زي ما يكون كل حاجة رجعت طبيعية، وإن اللي قبل كده ما كانش طبيعي. وفجأة ظهروا سياح وزوار كتير جدا غيرهم، وبقوا ماليين الساحات. ولما رجعوا باريس في نفس اليوم ما تكلموش تماما عن أحداث اليوم ده، ما كانوش فاهمين أصلا إيه اللي حصل، ما عندهمش كلام يعبروا بيه عن الحالة الغريبة اللي مروا بيها دي. والوضع فضل على ما هو عليه لمدة أسبوع كامل، ولا واحدة بتتكلم مع التانية على اليوم ده، لحد لما في يوم شارلوت فجأة كده لفت لإينور وسألتها: تفتكر البيت تريانون مسكون؟ والغريب إن إلينور ردت وقالت لها أيوه. وبدأوا يتكلموا عن كل اللي شافوه في يوم الزيارة، ومع كلامهم اكتشفوا الآتي: لما تاهوا دخلوا في الحارة الضيقة وطلعت ست من شباكها بتنفض الهدوم. الحقيقة إن الست دي شافتها شارلوت بس، إلينور ما شافتهاش، وعشان كده ما سألتهاش عن الاتجاهات. مش عشان كانت عارفة السكة، لا، ده الشباك بالنسبة لإلينور كان مقفول. وده مش بس الغريب، في حاجات كل واحدة فيهم شافتها والتانية ما شافتهاش. وفي أشخاص مشتركين، زي الرجالة اللي كانوا لابسين جواكت خضرة طويلة وبرنيطة ب3 زوايا، واللي اعتبروهم في وقتها مزارعين عشان مش قادرين إن هم يترجموا ليه كانوا لابسين الأزياء دي. وزي الراجل اللي بشرته مشوهة وعنده آثار جدري، والفارس اللي ظهر لهم ولما اختفى كانوا لسه سامعين خطواته. أما الست اللي كانت قاعدة على كرسي خشب وبترسم بالقرب من البيت تريانون فشارلوت بس اللي شافتها. بعدها اتفقوا على إن كل واحدة فيهم بشكل منفصل تكتب التجربة بتاعتها دي فيما يتعلق بالجولة المريبة في فرساي. ودي ما كانتش آخر زيارة ليهم، دول زاروا فرساي مرة تانية. وهنا كانت الصدمة، ما لقوش الطريق اللي مشوا فيه للبيت تريانون، ما كانش فيه معالم شافوها أصلا المرة الأولانية. وكمان الباب اللي خرج منه الخادم في البيت الريفي واللي قال لهم على مدخل البيت تريانون، الباب ده كان مقفول. مش مقفول وبس، لا، ده مقفول بقفال من حديد وما اتفتحش من سنين كتيرة قوي. والجناين اللي المرة الأولانية كانت فاضية تماما، المرة دي كانت زحمة مليانة زوار. ولما رجعوا لإنجلترا عملوا بحث عن تاريخ فرساي، ودوروا كمان في فرنسا على خرائط للقصر والساحات بتاعته. وفي نفس اليوم اللي عملوا فيه الزيارة العجيبة دي وشافوا فيه الناس الغريبة الأطوار والزيارة اللي ما يعرفوهاش أصلا والمعالم اللي ما لقوهاش تاني، يوم 10 أغسطس الثوار الفرنسيين سنة 1792 سيطروا على القصر الملكي في فرنسا، وحصلت مذبحة في محيط فرساي. يومها الخدم بتوع الملك والملكة اتقتلوا من الثوار، والملكية اتلغت، والملك لويس السادس عشر وميري انتوانت اتقبض عليهم وتم إجبارهم إن هم يمشوا من فرساي ويتحبسوا كمان في قصر تاني في منطقة تانية. المنطقة دي كانت داخل باريس، وده لحد يوم محاكمتهم وإعدامهم. طب والأشخاص اللي كانوا لابسين جواكت خضرة طويلة وبرنيطة ب3 زوايا، هم في الحقيقة الخدم بتوع ميري انتوانت ملكة فرنسا في وقتها، وده كان الزي بتاعهم. والراجل اللي عنده الجدري فهو يشبه الكونت دي فودرل، وهو صديق للملكة وكان مصاب فعلا بالجدري. أما الفارس اللي قال لهم إن هم يمشوا في مسار مختلف وكان ودود جدا وقدروا إن هم يفهموه بالعافية بسبب لكنته التقيلة دي، فهو كان رسول جه عشان يحذر الملكة من توجه مجموعة من الثوار لقصر فرساي. وبالنسبة للست اللي كانت قاعدة في الجنينة وبترسم، فمواصفاتها بتدل على إن هي الملكة ميري انتوانت هي بنفسها. وده يمكن اللي يفسر إحساس الكآبة وعدم الارتياح اللي كان عند شارلوت لما الست دي بصت لها.
يجوز إن هي عاشت أحاسيس الملكة اللي أكيد كانت برضه تقيلة قوي وكئيبة في وقت الثورة الفرنسية. والحقيقة إن البحث ما كانش بس عن معلومات، لكنه امتد لخرايط قديمة، خرايط بتوضح تصميم القصر والمباني اللي حواليه والجناين في العصور القديمة دي. والمفاجأة إنهم بدأوا يتعرفوا على طرق في الخرايط القديمة، طرق مشوا فيها يوم 10 أغسطس. الطرق دي المفروض إن هي ما بقتش موجودة، ده غير المعالم والمباني اللي كانت موجودة من سنين وما بقتش موجودة بعد كده، زي مقصورة مراقبة شافوها في جولتهم، لكنها كانت موجودة سنة 1792 ومش موجودة سنة 1901. وما اكتفوش بس بكده، إلينور مثلا سألت صديق ليها من فرنسا إذا كان معروف عن البيتي تيرينون أي قصص مثلا عن أشباح ولا لأ. فصديق قال لها إن في يوم كده معين في شهر أغسطس من كل سنة ماري أنطوانت بتظهر وهي قاعدة في البيتي تيرينون وبتبقى لابسة برنيطة، والمكان كله بيبقى مسكون بالأشباح، أشباح لأشخاص كانوا ملازمينها في الوقت ده. لكن شارلوت وإلينور كان ليهم رأي تاني. فرساي مش مسكونة، فرساي هو مكان بتدخل فيه الأزمنة في بعض، وهم دخلوا في الدوامة الزمنية دي وعصرهم اختلط بعصر الثورة الفرنسية، وفي نفس اليوم اللي ماري أنطوانت اتحبست فيه. طب ليه وصلوا للاستنتاج العجيب ده؟ إلينور كانت مقتنعة إن شارلوت شافت طيف ماري أنطوانت، وإن هما الاتنين شافوا أطياف أصحابها والعاملين عندها. ده غير التاريخ 10 أغسطس، نفس اليوم اللي حصلت فيه مآسي وتحركات عظيمة جدا، وفرنسا أحوالها حرفيا اتبدلت. والتاريخ المحدد ده متعلق بنفس الأشخاص اللي شافوها في فرساي، زي الملكة والحاشية بتاعتها. وبكده هما الاتنين وصلوا إن هما فعلا اتجولوا في فرساي والبيتي تيرينون، لكن في وقت تاني، في 10 أغسطس سنة 1792، مش 10 أغسطس سنة 1901. وفي سنة 1911 نشروا كتاب حكوا فيه مغامرتهم في فرساي، والكتاب اسمه المغامرة. ولما الكتاب نزل الناس اتقسمت إلى قسمين، مصدقين ومكذبين. المصدقين في منهم اللي قال إن التجربة اللي مرت بيها شارلوت وإلينور دي اسمها تداخل الأبعاد، ودي بتحصل لما الماضي بيختلط بالحاضر، وده اللي هم نفسهم اعتقدوه. وفي منهم اللي قال إن اللي شافوه ده عبارة عن أشباح للناس اللي عاشت في الأحداث دي، يعني ببساطة منطقة فرساي دي مسكونة. وعلى الناحية التانية في مشككين أصلا لقصة أشباح فرساي، ودول منهم قالوا يعني إن إلينور وشارلوت ما كتبوش عن تجربتهم بعد ما حصلت أصلا طول المدة دي كلها، لا، وده يخلي ذاكرتهم مشوشة، والخيال ممكن يكون جدا يختلط بالواقع. وقالوا إن الذاكرة دي لا يعتمد عليها أبدا مع مرور الوقت على الحدث ده. وفي رأي تاني غيره إن الأشخاص اللي شافوها بأزياء غريبة ممكن جدا يكونوا جزء من عرض استعراضي، وكانوا متنكرين في أزياء ناس عاشوا في زمن زي كده. يعني وارد إن مجموعة من الناس قرروا يعملوا حفلة تنكرية. وفي رأي كمان قالوا إن هم عاشوا تجربة هلوسة جماعية، وإن هم كمان عشان اتهاوسوا بفرساي قعدوا يدوروا على معلومات عنه وعن كمان الثورة الفرنسية. الوهم زاد عندهم وتحول بالنسبة لهم لحقيقة مطلقة. ورأي تاني شاف إن هم ببساطة ألفوا القصة دي، ممكن عشان يتسلوا مثلا أو بدافع الشهرة، ولما الكذبة كبرت وانتشرت ما كانش ينفع إن هم يرجعوا فيها. والحقيقة إن الاحتمال الأخير ده بعيد، وده لأن الكتاب اللي نشروه كان بأسماء مستعارة، وما تعرفش المؤلفين الحقيقيين إلا بعد موتهم بمدة، فمش ممكن يكونوا بيسعوا للشهرة أبدا، بالعكس دول في الغالب خافوا إن هم يتفهموا غلط والناس تشكك في نواياهم، وعشان كده ما أعلنوش عن هويتهم الحقيقية، وكان همهم بس إن الناس تقرأ عن التجربة دي. وبالنسبة للرأي اللي بيقول احتفالية وحفلة تنكرية، فلو فرضنا إن فعلا في ناس لبسوا أزياء عصر قديم، عصر الثورة الفرنسية، عشان يعني يوم 10 أغسطس اللي حصلت فيه الثورة دي، فإيه تفسير الأماكن اللي شافوها ومشيوا فيها واللي كانت موجودة في عهد قديم جدا ومش موجودة في العهد بتاعهم ده، زي مقصورة المراقبة والباب اللي كان مقفول من سنين كتير جدا؟ إيه أصحاب الحفلة هيقدروا يغيروا تصميم المكان كمان بين يوم وليلة ولا إيه؟ انتوا إيه رأيكم؟ يا ترى إيه اللي حصل بالظبط في اليوم ده، يوم 10 أغسطس سنة 1901؟ هل هي دوامة زمنية؟ هل شارلوت وإلينور
سافروا بطريقة ما عبر الزمن ورجعوا تاني شافوا مشاهد حية للأحداث بتاعة الثورة الفرنسية دي، ولا دي أشباح ولا ممكن تكون هلاوس ولا إيه بالظبط؟ أنا مستني رأيكم أشوفه في الكومنتات. وبكده تكون انتهت حلقة النهاردة وتقرير النهاردة. بشكركم شكرا جزيلا. كان معاكم محمد جويلي وبرنامج الكهف. سلام عليكم.